السلام عليكم بنات ومرحبا بكم معايا. البنات توحشتكم بزاف بزاف بزاف، وتوحشت les lives بزاف، وتوحشت المحل بزاف، وتوحشت الخدمة، توحشت كلشي. المهم درت لكم اليوم live غير باش نقول لكم وباش نعلمكم باللي رحنا رجعنا كنديروا la livraison، يعني اللي بغى la commande ديالو نوصلوها ليه حتى لعندو. ولكن نعاود نذكر bien sûr الناس اللي اول مرة غيلتحقوا بينا في ال live، كنبغي نوجه لهم التحية كاملين، وكنبغي نقول لكم باللي معكم فاتن من مجوهرات فاتن. كنبيعوا الذهب 18 ال carat وكنديروا la livraison gratuite في المغرب كامل. فين ما كنتي في المغرب اي حاجة عجباتك يكفي انك ديري ليها screen، دوزي عندنا privé، تخلي لنا السمية، الكنيه، l'adresse، numéro التليفون، وما يكون غير خاطركم. مرحبا بكم البنات والف مرحبا. ام هبه اهلا وسهلا، فاطمة، شيماء، ميمي، اميره اخواتي، ندى، فاطمة زهره، شيماء. دابا حبيبتي داير 420. بيبيشا، شريفه، شريفه درت الريجيم حبيبتي. فاطمة اهلا فاتي، الزين والفنون ديالنا توحشناك. ليلى يخطيك فاتي. سلام اختي، درت commande نهار الحد مازال ما صيفطوها لي. سنو وايت، سنو وايت حبيبتي، حاولي تدخلي عندنا privé، و دخلي عندنا privé باش نشوفوا علاش ما تصيفطاتش la commande. البنات donc البنات اللي بغيت نقول لكم وهو اننا حنا رجعنا نخدموا، ولكن ما رجعش l'équipe كاملة، يعني رجعنا غير يعني شوية ديال البنات اللي رجعنا كنخدموا، شوية ديال الدراري، يعني ما غيكون شوية ديال ال retard. صبروا معنا شوية، عندنا شوية ديال الضغط. المهم غير صبروا معنا البنات. ورينا فاتن الذهب توحشناه. سلمى مرحبا بك. هانتي اختي، هانتي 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 اختي، ها الذهب، ها هانتي، ها انا نوريه لك من هنايا، هانتي اختي الذهب. المهم الهام تحية خاصة ليك حبيبتي، والله العظيم الا انا توحشتكم بزاف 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 بزاف. البنات ملي رجعنا درت لكم واحد la promo، هي ماشي article جديد اولا شي حاجة اللي اول مرة غتشوفوها ولا شي حاجة ديما كتشوفوها وداكشي، ولكن بهاد le prix ما كايناش. وجيت مع هاد الرجوع ديالنا درتها لكم بهاد المناسبة هادي، عجبتني انا بزاف حيت درتها مع محبوبه الجماهير. هانتوما شوفوا كتجي هي لاصقه على le cou مزيان، فهمتوا؟ يعني كتجي لاصقه على العنيق، هي فيها 37 سنتيم. الا كنتي عنقك عامر شوية كتاخدي اللي طول منها فيها 43 سنتيم. كتجي بحال هكا لاصقه على العنق غزاله، كتلبسيها مع السنيسله اللي déjà عندك. هانتوما البنات كتجي واعرة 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 واعرة. غنوريكم البنات les modèles اللي كاينين فيها. جمانه والله العظيم الا انا توحشتكم الصراحة، service au top، bravo، bon courage، merci سكينة الله يخطيك. البنات كنبغيكم والله، عرفتي توحشتكم بزاف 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 والله، توحشت les lives. رانيا ابتسام bisous حبيبتي bisous، توحشناكم بزاف، خليتو بلاصتكم ليه لا يخطيك ام جنات، شكرا بزاف. البنات والله العظيم الا شعور متبادل. البنات بالنسبة لهاد السنيسله هادي اللي انا دايرة، المهم انا حمقاتني البطيطه في ال noir، ما يمكنش سالات معايا ديال بصح. سوسوس ميكسا les bracelets اللي في يدك بشحال؟ D'accord غادي نوريكم بعدا اشنو لابسه انا، عاد نوريكم شنو. المهم راه موجده غير quelques articles، ما غنوريش بزاف نظرا دفعي الجديدة فاتين هرسي ليا السوق. لا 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 كوني هانيه كوني هانيه. المهم البنات غنبدا لكم بداكشي اللي انا لابسه. المهم لابسه لكم demi-doigt ديال نجيمه في نجيمه، هذا داير 450 درهم اللي هي 9000 ريال. دايرة لكم هاد la bague de mariage اللي غزال و simple وكيجي رائع البنات. ها نتوما la simplicité غزال غزال غزال. سبحان الله قلبت على الصفحة ديالك غير البارح نشوفكم واش خدمتوا ولا باقي. عوده حميده ان شاء الله، ربي يخليك عمري ناديه ليلي يخطيك، شكرا بزاف حبيبتي مرحبا بك. المهم البنات رحنا رجعنا ورجعنا بقوة البنات، ورحنا كنتسناو فيكم، مرحبا بكم والف مرحبا. المهم كيف ما قلت لكم demi-doigt اللي داير 450 درهم، la bague de mariage دايرة غير 1400 درهم اللي هي 28000 ريال. Voilà بلاشي المهم مشات ها voilà. دايرة 450 درهم، 1400 درهم هي 28000 ريال. البنات درت لكم هاد la bague غزاله فيها des couleurs، هانتوما فيها هاد الحجيره في الخضر، وكاينه حتى في ال rose bébé وحتى في ال mauve je pense وحتى ال noir و le jaune. غزاله البنات هاد la bague هذا، عرفتي خفيف، هانتوما شوفوا خفيف رقيق، هانتوما رقيق وخفيف ولكن صحيح البنات، يعني ملي كتشدوه كتلقايه vraiment صحيح. المهم انا عجبني نديرو في هاد الصبع، عجبني بزاف. المهم انا كيعجبوني بزاف الخويتمات نديرهم هنا، ما عرفتش علاش. المهم هذا البنات راه درتو لكم en promo غير 800 درهم البنات، هذا راه 800 درهم فقط، 16000 ريال. فنيون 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 هاد la bague البنات، كيجي زويون وكيجي vraiment ديال tous les jours. الا بغيتي ديريه هنايا غنوريكم اللبسه ديالو كيف. ما عرفتش صوفيا علاش les commentaires ما تيطلعوش ليا، ما بغاوش كيتبلوكاو. voilà البنات ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي في اللبسه، كيجي رائع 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 رائع. نورا القدري هاد سنيسله الخريشات دايرة 700 درهم، القصيرة فيها 39 سنتيمتر، ولا كان عنقك عامر كتاخدي اللي طول منها زيدي عليها ب 50 درهم، دايرة 750 درهم يعني اللي طول منها. هادي دايرة 14000 ريال. المهم البنات هاد la bague هادي elle est magnifique، simple simple بزاف بزاف بزاف، وديال tous les jours وما تحيديهاش. وكيف ما قلت لكم راه فيها الحجرات في les couleurs. المهم انا غادي نحاول نوريكم les couleurs. المهم انا عجبني هنايا الصراحه، المهم انا تيعجبوني الخويتمات نديرهم هنايا، ما عرفتش علاش ولكن كيجي رائع. voilà وبالنسبة la gourmette ديال الخريشيشات البنات هانتوما شوفوا كيفاش كتجي هادي، غزاله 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 وشي حاجة vraiment زوينة. المهم البنات les commentaires ما عرفتهمش علاش كيتبلوكاو ليا. اختي ديك اللي في عنقك شحال؟ ماريا غفيري هادي دايرة غير 450 درهم، البرومو ديال ال retour ديالنا، برومو اللي درتها لكم بمناسبة الرجوع ديالنا للبيع والشراء وداك الشيء. والله تتقهرنا وحق الله بالجلسه في الدار، vraiment رجعنا نخدموا شوية رجعات فينا الروح. المهم البنات هذه اللي فيها البطيطه اللي غادي نوريكم des modèles وحدين اخرين فيها، دايرة غير 450 درهم في هاد الطول، كتجي دايرة على العنق 37 سنتيم. sinon كان عنقك عامر شوية كتاخدي اللي طول منها زايد عليها ب 50 درهم فيها 43 سنتيم. وهاد الخريشيشات دايرة 700 درهم اللي هي 14000 ريال. voilà البنات donc بالنسبة لل gourmette ديال الخريشيشات اللي انا لابسه هذه دايرة 2300 درهم. المهم الثمن ديالها كيبدا من 2100 درهم حتى ل 2300 درهم على حساب ال grammage. الا كانت كتكون ثقيلة شوية كتجي 2300، كانت شوية ناقصه في ال grammage غير شوية. المهم حيت راكم عارفين الذهب الا تنقصات غير 2 décis اولا 3 décis يعني قل من نص غرام راه كيتزاد الثمن اولا كينقص. donc البنات كيف ما قلت لكم هذه دايرة 2300 درهم هي 46000 ريال، 46000 ريال. هانتوما شوفوا كيفاش دايرة. le bracelet اللي انا دايرة هاد ال cordon main اللي انا دايرة، اختيتو ايمان اختيتو ديالي كنحماق عليك. voilà بالنسبة لل cordon de main اللي انا دايرة هذا داير 350 درهم ليا 7000 ريال البنات. اختي واش ذهب ذهب ولا ناقص شوية؟ لبنى لا حبيبتي ذهب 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 اللي كاين عند كاع الذهبية في المغرب كامل كامل راه هو اللي كنديرو حنايا. donc voilà البنات هادي كيف ما قلت لكم دايرة 350 درهم اللي هي 7000 ريال. دخلي حبيبتي شوفي les avis ديال الناس اللي déjà متقدين من عندنا. 350 درهم اسماء بشار، 7000 ريال. فيه les modèles، الا بغيتو تشوفوا les modèles دخلوا عندنا privé، ولكن قبل غادي نوريكم بعدا les modèles اللي انا كاينه شانيل ياك، كاينه هاد الفريشه هادي ويتك ويتك شحال فنيونه هادي غزاله هادي، طويلة 500 درهم. voilà كاينه هاد الفريشه ياكو، وكاينه واحد الوحيدة فيها عفيطات ديال هما عفيطات هما لقيتهم. voilà بلاتي شد الروينه درت لكم هنايا. voilà كاينين العفيطات. المهم فيها بزاف ديال les modèles البنات، غير دخلوا عندنا privé اللي عجبتها شي حاجة. دخل عندنا غير privé، راه مرحبا بكم والف مرحبا. الناس اللي اول مرة غيشوفوا ال live ديالي، تحية خاصة لكم ومرحبا بكم. راه المحل ديالنا عندنا في مدينة سطات، وكنديروا la livraison gratuite في المغرب كامل، يعني فين ما كنتو في المغرب اي حاجة عجباتكم راه توصلوا بها حتى لعندكم. donc البنات، كيف ما قلت لكم، دايرة هاد ال cordon ودايره aussi هاد la bague ديال البنانه اللي كيجي حتى هو simple وخفيف، داير حتى هو 800 درهم اللي هي 16000 ريال. les commentaires ما عرفتش علاش. voilà، بغيت وحده، مرحبا بك دليله. الواتساب ديالنا البنات، اللي بغات تدخل عندنا تدخل عندنا الواتساب ديالنا اولا الميسنجر ديال هاد la page. الواتساب ديالنا 07 00 79 77 71. مرحبا بكم البنات والف مرحبا. donc بالنسبة للبطيطه اللي انا دايرة، غنوريكم les autres couleurs اللي فيها. فيها ال noir وفيها هاد البوردو وفيها ال bleu وفيها ال doré. كاينه الفراشة فيها ال doré وفيها هاد البوردو وفيها هاد ال noir. ال bleu البنات ما بقاش في stock ديال الفراشة. وكاينين نجيمات، هاد النجيمات هادو جدادين، هادو فنيونين. كاينه في الخضيضر وفي الابيض وفي ال noir وفي ال gris noir. voilà، وكاين le cœur حتى هو في ال noir وفي الغوج. وكاينين الخميسات، كاينه في هاد ال vert، هذا vert خزي، يعني ماشي خضر خضر عادي، يعني خزي. voilà، ها نتوما شوفوا la couleur باش تبان لكم مزيان. وكاين هاد le beige هذا اللي كيبان من راس صفيفر، المهم حيت فيه les sous-tons في الصفر والبيج، المهم هذا كيجي رائع. وكاينه هاد الموف. رجعنا كريمه. لا بغيتي la commande ديالك عاودي تعاودي هضري مع البنت اللي كنتي déjà هضره معاها وقول لها تصيفط لك la commande ديالك. لا، المحل ما محلولش البنات، ولكن la livraison راها خدامه، وكيف ما قلت لكم راه ما رجعتش l'équipe كاملة تخدم، يعني غيكون عندكم واحد شوية ديال ال retard. غير صبروا معنا البنات، عافاكم صبروا معنا، راه غادي نجاوبوكم وغادي توصلوا ان شاء الله ب la commande هي توصلوا بها. donc voilà البنات، هادو البنات كاملين الثمن ديالهم 450 درهم اللي هي 9000 ريال. ها نتوما البنات اللبسه ديالهم كيفاش كتجي هادشي. voilà، باش نشوف حلت ليا السلسلة فيها. voilà، ها نتوما البنات كتجي دايرة 450 درهم. ها اللبسه ديالها كيفاش كتجي. كاملين البنات هادو دايرين 450 درهم، فيهم 37 سنتيمتر في الطول، وإلا كان العنيق شوية عامر كتاخدي اللي طول منها زايد عليها ب 50 درهم، فيها 43 سنتيم. ولكن البنات راه حلاوتها في انها تجيك لاصقه على العنق، خاصها تجي لاصقه على العنق، يعني c'est mieux الا كنتي باغا تكومونديها ديري واحد الخويط نشوفوا بحال هكا ندوروا على عنقي ونعرف شحال كاين باش تعرفي اين هي اللي تكوموندي. S'il te plaît, tu peux me montrer des modèles des boucles d'oreilles pour les enfants. وفاء، دوزي عندنا حبيبتي privé، مرحبا بك والف مرحبا. كاينه كريمة الطاهري، كاينه، دوزي غير en privé ومرحبا بك والف مرحبا. حبيبه، خلي لي un bracelet noir et une chaîne avec cœur noir pour un cadeau. مرحبا بك حسنه، دخلي عندنا غير en privé. كيف ما قلت لكم البنات، دخلوا عندنا الميسنجر ديال هاد la page اولا الواتساب ديالنا 07 00 79 77 71. donc البنات، كيف ما قلت لكم، هاد السنيسله اللي انا لابسه ديال البطيطه اولا هادو كاملين هاد les modèles، يا الخميسه يا الفراشة يا البطيطه يا النجيمه يا القليب، 450 درهم اللي هي 9000 ريال البنات. راه غير اللي ما بغاتش دير سنيسله الذهب، والله العظيم 9000 ريال فقط البنات. واللي déjà واخده سنيسله ضروري تاخذ معاها هذه، راه غزاله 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 غزاله، عرفتي كتجي واعرة في اللبسه. هانتوما شوفوا البنات كيفاش كتجي انيقه، vraiment شي حاجة ما نذكروش عليها. c'est vrai que هي ماشي شي حاجة جديدة، ماشي شي حاجة اول مرة غنشوفوها، ولكن البنات درتها لكم ب style خطير اللي غتجي لاصقه لي على العنق و en même temps avec un prix اللي imbattable، prix اللي ما كاينش، prix اللي كاين عند bijouterie فاتين فقط. الله يسلمك يا غزلان، لا يخطيك لا يخطيك يا حبيبتي، شكرا. Donc البنات كيف ما قلت لكم، هادو وريتهم لكم ديال 9000 ريال. غنوريكم سنيسلات، des modèles ديال سنيسلات اللي دايرين 600 درهم. هانتوما شوفوا، كاين هادي على شكل Van Cleef، voilà، كاينه هادي على شكل قليب، وهادي على شكل دياماندا، وهادي على شكل cercle. هادو كاملين البنات الثمن ديالهم 600 درهم الوحيده، يعني ثمن زوين بزاف البنات. هانتوما 600 درهم كيجيو زويونين وشي حاجة vraiment غزاله. لا، ما كنديروش la livraison برا المغرب. على سلامتكم، حليتو، الله يكمل بالخير والصراحة والصحة والسلامة ان شاء الله. اللهم امين. انا ديال هلي خطيك. لا نجات، ما كنديروش la livraison برا المغرب، داخل المغرب فقط. Donc البنات كيف ما قلت لكم، هاد السنيسلات بربعه دايرين 600 درهم الوحيده، يا ال Van Cleef يا القليب يا الدياماندا يا le cercle، كاملين بحال بحال. كاينه aussi هذه حتى هي اللي حتى هي دايرة 600 درهم فقط، فيها هاد les cercles هادو هكا، ثلاثة هابطين وجوج في الجناب، حتى هي دايرة 600 درهم. البنات اللي عجبتها شي حاجة دير ليها screen. انا غادي نوريكم غير quelques articles، يعني ما غنقدرش نوريكم كلشي، ولكن اللي بغات شي حاجة ما عليها الا باش تواصل معنا en privé. البنات هذه حتى هي البنات دايرة 600 درهم هاد السنيسله. كاينه البنات هاد l'ensemble هذا ديال النجيمات اللي داير كامل 1800 درهم، 1800 درهم البنات هاد l'ensemble اللي هي 36000 ريال. Les boucles دايرين 600 درهم، la chaîne pendentif حتى هي 600 درهم، و la gourmette حتى هي 600 درهم. L'ensemble كامل داير 1800 درهم البنات اللي هي 36000 ريال. الا بغيتو كل حاجة بوحديتها راه 600 درهم الحاجه. شوفوا حتى هذا الموديل هذا فيه نجيمه وسط نجيمه كتلعب، ها نتوما شو نجيمه وسط نجيمه كتلعب. Voilà، غادي نزيد نوريكم فين هي الخريشيشات. Voilà les boucles، خاصني les boucles. Voilà، غادي نوريكم aussi هاد l'ensemble هذا اللي حتى هو فيه la bague. La bague البنات رقيقه، هانتوما شوفوا غير سليك وداير ولكن صحيح، يعني ملي كتوركي عليه صحيح شاد في راسو. Voilà، un style خفيف بزاف، هانتوما رقيق ولكن زويون ورائع وكيجي في اللبسه يا سلام يا سلام يا سلام. هانتوما شوفوا في اللبسه كيفاش كيجي انيق البنات ورائع رائع رائع. هانتوما الثمن ديالو بوحديتو غير 500 درهم. La bague داير 500 درهم لي 10000 ريال. Les boucles دايرين، هاد les boucles هادو دايرين 700، 700. هاد les boucles ديالو دايرين 700 درهم اللي هي 14000 ريال. و la chaîne pendentif دايرة 800 درهم اللي هي 16000 ريال. و la gourmette دايرة 700 درهم حتى هي اللي هي 14000 ريال. شوفوا la gourmette كيفاش دايره، فيها جوج ديال النجيمات من هنا ونجيمه كبيرة الوسط. Voilà البنات اللي عجبتها شي حاجة دير لها screen. Donc voilà البنات هادو 650 درهم، سمحوا لي غلطت لكم في الثمن، ماشي 700 درهم، هادو غير 650 درهم هاد les boucles. Donc بالنسبة للبنات لهاد l'ensemble كامل اللي فيه la gourmette، la chaîne pendentif، les boucles و la bague كامل داير 2100 درهم اللي هي 42000 ريال، 42000 ريال البنات. وكيجي معاه هاد demi-doigt خطير، شوفوا demi-doigt كيجي مع demi-doigt كيجي معاه رائع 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 هاد demi-doigt. وال demi-doigt داير 450 درهم بوحديتو، ملي كتاخدوا l'ensemble كامل مع بعضياتو كيتقام عليكم ب 2550 درهم. L'ensemble كامل بال demi-doigt 2550 درهم، بلا demi-doigt كيبقى ب 2100 درهم. Voilà البنات هانتوما شوف. المهم اللي بغاو يشوفوا هادشي عن قرب ما عليه الا باش يدخل عندنا privé. Voilà، donc غادي نوريكم البنات gourmette ديال الاناناسه. Voilà شحال دابا وانا دايرة باقا ما وصلتش 30 دقيقة. مال لا قلت. Voilà البنات، كاينه هاد la gourmette هادي ديال الاناناس حتى هي فيها 4، وكاينه حتى ديال 3. بلاتي البنات نوريها لكم. يا شوفي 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 ال gourmette ما مراجعيناش البلاصة، شوفي بصارات. غنوريكم البنات les gourmettes، كاينه ديال 3 وكاينه ديال 4. هانتوما البنات هادشي توضح الصورة. Voilà البنات les gourmettes ديال الاناناسه كاينه ديال 3 وكاينه ديال 4. ديال 3 دايرة 2100 درهم، وديال 4 دايرة 2350 درهم، 2400 درهم. هذه 2400 درهم وهذه 2100 درهم، 42000 ريال، وهادو 48000 ريال. Voilà البنات اللي عجباتها شي حاجة دير ليها screen. البنات ما تنساونيش بلي screen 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 screen. Les commentaires سمحوا لي بزاف ما تنقراش les commentaires، والله تيبقاو كيبقاو يتبلوكاو ليا. شي سليسله ب 500 درهم حبيبتي، كاينه هذه دايرة غير 9000 ريال، 450 درهم. Voilà donc اشنو غادي نزيد نوريكم، اشنو هادي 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 هادي. بالنسبة للبنات لهاد la gourmette هادي عندها la chaîne pendentif ديالها، ها هي اللي عجباتها la chaîne pendentif ديالها، يعني اللي بغات بحال la gourmette بحال السلسلة د العنق. La chaîne pendentif دايرة 3600 درهم اللي هي 72000 ريال، هادي د الخريشيشات. وال gourmette دايرة 2300 درهم هي 46000 ريال. وبالنسبة لهاد السنيسله ديال الخميسه اللي كتجي بحال هكا، هذه دايرة 1100 درهم هي 22000 ريال. البنات انا حاولت les boucles d'oreilles اللي انا دايرة ديال البنانه دايرين 1800 درهم هي 36000 ريال، هادو دايرين 36000 ريال. Donc البنات حاولت نوريكم. نوال لاماري مرحبا بك حبيبتي، وعليكم السلام. البنات حاولت نوريكم غير quelques articles، quelques promotions، يعني ما يا ويلي عندك عمى اخلي. Donc البنات حاولت نوريكم غير شي حاجة ودرت لكم هذا ال live juste باش نقول لكم راه حنا رجعنا، واللي بغات شي حاجة مرحبا بها والف مرحبا. ما عليكم الا باش تواصلوا معنا في الواتساب ديالنا اللي هو 07 00، بلاتي سمحوا لي، 07 00 79 77 71، اولا الواتساب ديالنا الاخر اللي هو 06 06 39 81 99، اولا الواتساب الاخر اللي هو 06 80 00 49 77. Donc البنات les واتساب ديالنا راهم كاينين في la page ديالنا، هذه اللي انا دايرة فيها ال live. دخلوا عندنا الميسنجر ديال la page، مرحبا بكم والف مرحبا. حنا متشوقين بزاف اننا نوصلوا لكم les commandes ديالكم، و j'espère اننا نكونوا عند حسن الظن ديالكم. واللي بغات اي حاجة ما عليها الا باش تكونتاكتا معنا en privé وما يكون غير خاطرها. مع السلامة البنات، وتسناوني ان شاء الله في لايفات جداد ان شاء الله، انا وايمان ان شاء الله. مع السلامة.